السلام عليكم خوتي العزاز، غبنا عليكم وجبنا لكم واحد الهميزه، غبنا عليكم وجبنا لكم واحد الهوته. هاد البريطمه خوتي راه فيها تقريبا 77 متر، كتواجد منطقة ولاد الطيب، ما فيهاش الدعم وما محفظاش. كما كتلاحظوا معنا بريطمه ضاويه نهار كامل. لاحظوا خوتي راه مصبوغه صباغه الخيال كاملة، لون gris clair، والارضية ديال الجليج كما كتلاحظوا ممتازة. نمشيو على بركة الله دخل الباب ديالنا كما العادة. هذه هي دخل الباب ديالنا، هي هذه. هاد البريطمه راه فيها 77 متر. لاحظوا خوتي الجليج ممتاز، صباغه الخيال، بريطمه top، فيها صالون وسط دار صغيرة وجوج بيوتا. لاحظوا المشاهدين الكرام ديالنا، ما نساوش تدعمونا تحفزونا. هنا كنلقاو الحمام، حمام مجلج كامل، وهذا vasque، وهذه وسط دار صغيرة خوتي. البريطمه فيها 77 متر فقط. هذا الصالون جاي على الشارع، فيها balcon كيطلع على الشارع، الشارع الكبير خوتي. فيها 77 متر، راه مجهزة بالماء والضوء خوتي. منطقة ولاد الطيب. هذا البيت الاول، الشرجم ديالو على الفرصاده. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم هذا البريطمه، ما تنساوش تدعمونا وتحفزونا. شعار ديما جديد، نتوما جالسين دوركم وانا كنتسرى بلاصتكم. اي واحد عنده اي عقار للبيع ما عليه يتصل برقم الهاتف. وهذا placard coulisse من الارض حتى السقف كما كتلاحظوا. بريطمه راها مفينيه مزيانه خوتي المشاهدين الكرام ديالنا. هانتوما كما كتلاحظوا راه مجهزة بالماء والضوء. طابق الثالث جاي على الشارع الكبير اخوتي، 77 متر. وهنا كنلقاو الكوزينة ديالنا، الكوزينة فيها البلاكار الفوق والتحت. هانتوما المشاهدين الكرام ديالنا، ما نساوش تدعمونا وتحفزونا خوتي. فضلا ليس امرا، بارطاجيو الفيديو. الله يبتع للجميع، الله يغني الجميع. يكون قلبك مزيان ربي يرزقك من حيث لا تحتسب. هذا كما قلنا لكم بريطمه، هذا البيت الثاني كما قلنا لكم بريطمه راه فيها صالون ووسط الدار. وهذا اعزكم الله كاين هنا طواليط بلديه. وهنايا كاين البيت الثاني كما كتلاحظوا، السيد راه مفرشو، عنده البانكو كيطلع على الشارع، الشارع الكبير اخوتي. الطابق الثالث، الماء والضوء ديالها راكبين، 77 متر، 23 مليون. نتمنى الاعجاب ديالكم اخوتي البريطمه، ما تنساوش تدعمونا تحفزونا. بريطمه ضاويه النهار كامل. لاحظوا اخوتي البيت كي داير، كاين فيها هذا عزكم طوال البلدية، كاين فيها صالون ووسط صغيرة وجوج بيوتا، وهذه كوزينه. الصالون فيها ممتاز مرح، وسط دار صغيرة، الصالون موجودين فيها هي هذه كما كتشوفوا امامنا. اذا خوتي البرطمه ديالنا هي هذه كما لاحظتوا معنا، راها ضاويه ومشمشه. الثمن ديالها 23 مليون قابل للتفاوض. دمتم بحفظ الله ورعايته، نلتقي معكم قريب. حافظكم الرحمن والسلام عليكم وبركاته. ما تنساوش تدعمونا، ما تنساوش تدعمونا، ما تنساوش تدعمونا خوتي.